كان لك ترى الاثنين تحت الهواء ضحك ومرح، على الهواء شوية كانوا. ليش؟ يعني ليش؟ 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 ليش انت، اسالك سؤال، ليش انت هالقد يعني تحب العراقيين وتحكي عراقي؟ هواي يسالوني هذا السؤال، قالوا لي اسالك. في حدا ما يحب العراق؟ الله يحميك يا رب. والله في؟ صدقت. ما في، صعب. العراق بالدم. انا قلت لكم قبل ما شتكت لا حدا ينافسني بمحبة العراق، العراق والله صح. القلب.